السلام عليكم. نكملوا لا ميثود ديال سي بي ام. كنا شفنا لي زيكزومبل الفايتين. هو دائما كنلقاو لو تي اس هو لو تي او، سيتادير كيكون عندنا لو طون او بيان لا ديوري ديال لو بروجي كتبقى هي وبالتالي كاين عندها واحد لا شونس انها تريسبكتا. لكن في هذه الحاله هذه غادي نلقاو بان لو بروجي ديالنا ولا عندنا روطار، باقي ما بديناش لو بروجي او لا الوقت اللي غادي نبداو البروجي كاين عندنا روتر. دونك اشنا هو غنديرو في هاد لا سيتوياسيون؟ دونك هذا هو البروجي ديالنا. دونك كاين عندنا لي زيتاب من لو 1 حتى لو 8، وكاين عندنا لي ديوري ديال لي زوبيراسيون. دونك غادي نكالكوليو لو تي او، c'est-à-dire le temps souhaité ou bien expected time. وفي الاخر غادي نديتيرمينيو لو تي اس اللي هو schedule time. C'est le temps souhaité ou bien c'est le temps imposé normalement. Donc, comme d'habitude, l'opération الأولى تيكون le T E ديالها سي زيرو، وغنتمو غاديين انسي دو سويت. بالنسبة ليطاب جوج دونك تيكون لو طون ديالها هو لو طون ديال لوبيراسيون اللي قبل منها، دونك 7. لو 3 سي 5، لو 5 سي 15 لأن عندنا 5 ديال لو 1 3 اي 10 ديال لو 3 5. وعندنا لو 4 سي 35 سي 15 بلس 20. ولو 6 ما غنمشيوش ليها من الفوق لان من الفوق كاين عندنا 18 بلس 7 اللي هي 25. اور الا مشينا لها من لو 4 غادي نلقاو كاينه 51 لان 35 بلس 16 51. دونك غادي نمشيو كتبقى لينا لو 8 اي لو 7. وغادي نشوفو لو 7 اللي عندنا 51 بلس 3 يقال 54. واش غيكون لو شومان كريتيك جاي من لو 7 لو 8 ولا غيكون من لو 6 لو 8؟ غادي يكون من لو 6 لو 8 لان عندنا 14 بلس 51 كتعطينا 65. دونك لا دوري اللي خصنا بور اكومبلير هاد لو بروجي هو 65 جور او بيان اونيتي دو طون، بو امبورط واش هاد 65 واش جور ولا سيمين ولا موا، ما غاديش يكون دي زاني على اي. دونك غادي نشوفو شنو هو لو شومان كريتيك. دونك شومان كريتيك هو لو 1 3 5 4 6 8. لكن لو تي اس اللي كاين هو 60. المعنى ديال لو تي اس هو ان مالغري لا ديوري ديال لو بروجي هي 65 ولكن حنا لا ديوري ديسپونيبل بور نو سي 60. اكزومبل، كاين عندنا واحد ليفينمون سبورتيف بيان سبورتيف غادا تكون مثلا في ليتي، في الموا 6 في الموا 7 اي لو موا 8. وهذا واحد لوطيل، والناس اللي بغاو يديروا لنا هاد الناس مالين لوطيل اقسم باللي قلنا ليهم كيخصنا 65، نقولوا مثلا سومين 65 سومين. قالك اودي غادي يكون عندنا روطار ديال 5 سومين سيتادير 1 موا، وغادي نراطيو اننا نستافدوا من هاد ليفينمون. ودونك بالنسبه لي هما بغاو هاد لو بروجي يكمل عندهم في 60. بوركوا؟ باش هاد ليفينمون غادي يكونوا فيها واحد 4 ولا 5 المليون ديال الناس، ولوطيل غادي يكون غادي يعمر، وبالتالي واحد العدد كبير ديال الناس غادي نشوفوا لوطيل غادي نعرفوا. دونك بروموسيون غراتويت، و اون بليس غادي يكونوا دي ريفوني. وإلا تسنيتي حتى لو 65 ليفينمون ديجا بدات ما غاديش تستافد مزيان. دونك هذا علاش حددنا بان كيخصنا هاد لو بروجي نديروه في 60 جور. دونك شنو هو الحل؟ دونك سيت فواسي غادي نبداو نشوفو نرجعو باكورد يعني اون اريير باش نحدو لو طون
ديال شاك ايتاب امتى غادا تكمل وامتى غادا تبدا باش نعرفوا لو بروجي امتى غادي يبدا. لو بروجي نورمالمون عندنا لو تي او سي زيرو بور ريسبكتي هذيك لا دات اللي هي 60 اوتوماتيكمون تيخصنا نباسكيليو ب 5 يونيتي دو طون. حنا غنقولوا مثلا سومين خصنا نرجعوا ب 5 سومين على، ولكن هاد 5 سومين ما عندناش، غادي نبداو في هذيك لا دات رولاتيف او تي زيرو. دونك نكالكيليو حنا لي تي ال. دونك تنتمو غاديين 60 موان 2 سي 58. بالنسبه لو 6 60 موان 14 كتعطينا 46 اي انسي دو سويت. تنبقاو غاديين تنقصو حتى باش غادي نوصلو لقينا بان ليطاب 3 كيخصها تبدا في لو تي زيرو. نورمالمون هذيك لا دات اللي غنديكلونشيو فيها ليطاب 1 كيخصنا نورمالمون بور ريسبكتي هذيك لا دوري ديال لو بروجي كيخص نكونوا وصلنا يعني ديكلونشات ليطاب 3. لكن مالوروزمون ما كاينش عندنا هاد البوسيبيليتي. دونك بالنسبه لو تي ال ديال لو بروميير ايتاب هي موان 5. دونك اشناهو غادي نديرو في الحاله؟ غادي نكالكيلو بعدا كاين لي مارج. دونك كاين عندنا لي مارج لا بلوبار فيهم كلهم نيجاتيف اونتر موان 5. يعني لا بلوبار فيهم يعني بالطبع الشومان كريتيك لي زيتاب اللي كاينين في الشومان كريتيك كلهم غادي يكونوا موان 5 يعني خصنا 5 جور صوف جوج ديال لي زيتاب اللي هما كاين عندنا فيهم واحد لاباطمون اي اون مارج بوزيتيف اللي هي ليطاب 7. دونك تنشدو 58 موان 54 كتعطينا 4 و ليطاب جوج كنشدو 28 موان 7 كتعطينا 21. دونك هادو اللي كاين فيهم دي مارج. ممكن نستغلو هاد لي زيتاب هادو سيتادير لي زوبيراسيون 1 2 et 2 6 ou les opérations de 5 7 et 7 6 et 7 8 غادي ناخدو منهم دي ريسورس اللي زايدين بحيث نزيدو لهم في لو طون. بحال مثلا من لو 2 حتى لو 7 يعني ليطاب جوج كاين عندك اون مارج ديال 21 سيمين. دونك لاش غادي نديرها انا في يعني لاش نخلي هاد لا مارج كلها؟ دونك نريدوي هاد لا مارج حتى للمينيموم ديالها ونستعمل هادوك لي ريسورس في لو شومان كريتيك وغنشوفو نشوفو شناهو غادي نديرو من بعد. دونك هنا تنقولو لو طون سويتي اللي هو لو تي اس تنقولو بالانجلي هو schedule time qui est donc la probabilité de réaliser le projet en temps TS. Donc حنا كنا قلنا بان la méthode PERT هي une méthode probabilistique ou bien probabilisée. دونك هنا غادي نشوفو لاسبي. اول حاجه غادي نكالكوليو لو probabilité ديال لا رياليزاسيون دو بروجي هاد لو طون. لان مثلا غادي ناخدو لوبيراسيون ديال 6 حتى ل 8 كاين عندها 14 جور، ولكن راه كاين عندنا واحد لا شونس ممكن نخدموها اقل من 14 جور وممكن تخدمها في 14 جور وفي اكثر من 14 جور. لكن دابا بغينا نعرفوا شنو هي البروبابيليتي. باش تنحسبوا البروبابيليتي il faut calculer le z d'abord enfin de trouver la probabilité. شنو هي هاد z؟ z ها هي لا فورميل ديالها هو واحد لانديكاتور دو probabilité اللي تنديرو لا ديفيرونس اونتر لو تي اس موا لو تي او و تنديفيزيو على لا سوم دي زيكار تيب ديال لو تي او. دونك خصنا نكالكيليو لو تي اس موا تي او ديجا كاين عندنا سي فاسيل. دونك خصنا نحسبو لا سوم بيان. دونك نحسبو لا سوم ديال ليكار تيب à la puissance 2 ديال لي تي او وغادي نعاود نديرو الراسين. دونك جوست كالكول. دونك
كيف l'exemple اللي فات. دونك كاين عندنا l'écart type، كاين عندنا la variance، و l'écart type هي لا ميم فورميل اللي كنا خدمنا بها قبيله اللي هي b moins a divisé par 6. Ou l'écart type ou la variance, c'est l'écart type à la puissance 2. Donc la formule هي la somme ديال les variances بالراسين كاري ديال la somme des variances ديال TE. Donc غادي نعاودو ناخدو le même exemple, و cette fois-ci on va appliquer la formule باش نحسبو la variance ديالنا. Donc كيف ما قلنا كاين عندنا le temps A et le temps B et le temps M et le temps TE. Donc TE هو اللي غادي نحسبوه مع le TS، و ال M ما غاديش نستعملو، غادي نستعملو غير ال A و ال B في الكالكول ديال l'écart type ou bien la variance. Donc غادي نحسبو directement la variance. Donc la variance هما هادو. Donc كاين عندنا 0,11 0,44 0,44 etc. Donc كاين عندنا جوج ديال لي فاريونس 0,11 et 0,44. Donc malheureusement بون كيف ما كنا فسرنا لا ليكتور ديال لي فاريونس واخا تنقراوها كوم سا تيخص تمشي دير واحد الانتربريتاسيون اخرى باش تفيريفيها اكثر. ولكن ديال الديبي تنشوفوا بان هاد لي زيستيماسيون كلهم قراب، يعني كلهم التورن والتورن ديال لو ام اي لو تي او، بحيث ان تنشوفوا هنا بان لو ام هي لو تي او، و لو ام يعني بحال مثلا الاولى يعني 6 7 8 5 3 5 7. دونك ديجا قراب. دونك ما عندناش جو فو دير ما نقدروش نريدو لو طون كوم سا، او اون بو با ميزي، لان طونكو هاد لا باز صغيره سي ديفيسيل باش غادي نقولو اننا غنقدروا نقصوا لو طون. حتى الا غادي تنقص، حتى كاع الا مشى للمينيموم، يلاه ما بين لو تي او بحال مثلا بالنسبه ليطاب 1 2 او بيان لوبيراسيون 1 2 تمشي عندك لو تي او هو 7 و لو ا المينيم ديالو هو 6. يعني في حالة ما كاع ربحتي غتربح اون سومان مثلا في هاد لا لين، وهذا هاد لا لين هذا اصلا هو ماشي شومان كريتيك، ما عنده ما غادي يعطيك. دونك كيخصنا اول حاجه نقلبوا على الشومان كريتيك، هو اللي كيخصنا نقصوا منه. دونك درنا لي كالكول ديالنا، تي اس قلنا هي 60 و لي باتمون راه كنا حسبناهم. دونك لو تي اس موان تي او يعني 60 موان 65 ايكال موان 5. ولا السوم ديال لي فاريونس راه حنا ديجا يعني كنحسبوا لا سوم ديال لي فاريونس ديال ماشي التوتال ديال لو بروجي، ولكن ديال الشومان كريتيك. داكشي علاش درنا اون جون. دونك هادوك لي اون جون هذاك هو لو شومان كريتيك. دونك تنديرو لا سوم ديالهم اللي هو كاين عندنا 0,44 فوا 1 2 3. دونك 0,44 دونك 3 فوا و 0,11 حتى هي 3 فوا. دونك تنديرو 0,44 بلس 0,11 فوا 3. دونك سي جوست لا سوم ديالهم، يعني 0,44 بلس 0,44 بلس 0,44 بلس 0,11 بلس 0,11 بلس 0,11 كيعطيونا 1,65. دونك هذه هي لا سوم ديال لي فاريونس. و تنديرو لهم راسين كاري، لان لا فورميل كاين عندنا راسين كاري ديال لا سوم دي فاريونس دو تي او. دونك راسين كاري ديال 1,65 ايكال 1,28 pour calculer le z. دونك تنديرو موان 5 ديفيزي بار 1,28 كيعطينا موان 3,89. شنو هو المعنى ديال هاد موان 3,89؟ دونك تيقول لك ليكيفالون دو زد ايكال moins 3,89 et 0,01%. C'est-à-dire on a 0,01% de chance de réaliser le projet avec le temps T.
TS, c'est-à-dire de respecter le projet. C'est quoi ça? Bon, منين جينا هذيك 0,01% غادي نشوفوها من بعد. كاين عندنا طابلو ديال البروبابيليتي وتتشوف هاد زاد وشنا هي البورسونتاج ou bien البروبابيليتي رولاتيف لهذاك الانديكاتور اللي هو زاد. مي بور لانستون حنا ديجا كالكولنا وغادي نقولوا كيفاش غادي نوريكم هاد الطابلو. دونك اللي بغينا نقولوا هو شنو هي البروبابيليتي دو رياليزي لو بروجي tout en respectant le TS qui est 60 jours donc il y a 0,01%. Donc même ما كايناش حتى 1%. donc nul. ما غنقدروش الا ما درنا حتى شي اكسيون on va pas respecter le projet. déjà ولو تكون 65 jours ou bien 65 semaines راه on peut se retrouver à la fin du projet avec des retards. ما كيعنيش بان لو بروجي صافي راه درنا ليه 65 جور راه صافي 65 جور راه غادا تريسبكتا. نو، نقدر ما تريسبكتاش، نقدر نكمل قبل، نقدر نجي فيها يعني نقدر ريسبكتا، نقدر من بعد عاد نكمل بواحد ديكالاج ديال بليز او موان 3 جور 5 3 سيمان 5 سيمان اني على اين. دونك لو زد اللي هي probability for standard normal distribution. Donc il y a la probabilité du normal, d'une distribution normale ou bien standard. Donc عندنا le Z هو l'indicateur وعندنا le PR هي البروبابيليتي وتنردوها en pourcentage. donc يعني نقدروا ناخذوها غير مثلا بالنسبه للاني الاولى اللي هي Z égale à 0 0,5 سي كوا هي 50%. دونك وبالنسبه لينا حنا من هذا الطابل هذا ديجا اون كالكولي زاد وتمشيو تنشوفو لو بورسونتاج رولاتيف لهاد زاد. دونك لقيناه هو 0,01%. دونك كاين عندنا ان بروبليم. دونك شناهو كيخصنا نديرو؟ دونك بور اكسبليكي هاد لا طابل باش نفهموه. دونك درنا دي كولور اون جون اون فيغ اي اون روج. هذاك الشيء اون روج البروبابيليتي باش انك ترياليزي لو بروجي في لو طون كتكون ضعيفه، كتبدا من مثلا اوكي نبداو من لو زيرو. دونك لو زيرو سيتادير 50-50 يعني 50% tu peux réaliser le projet في le temps, 50% tu peux avoir des retards ou bien tu peux avancer. بالنسبة للفير، الفير ملي تنمشيو من 0.1 كنلقاو 0.1 كنلقاو البروبابيليتي ديالها هي 53 c'est-à-dire 53,98% pour réaliser le projet en temps. بمعنى كل ما كيكبر هاد زاد كل ما البروبابيليتي ou bien la chance de réaliser le projet en temps تتكبر. والعكس بالنسبة للأحمر الروج تنشوفو بأن زاد غادا وتتصغر، تتمشي من 0,1 0,2 وتنشوفو دائما البورسونتاج ستادير probabilité غادي يصغر. دونك اغوش كيكون عندك لا شونس انك تريسبكتي لي ديلي تيكون مزيان. او روج راه حنا درنا او روج بور اكسبليكي كتكون حمار سيتادير il faut faire attention, il faut prendre des mesures nécessaires pour faire face au retard اللي لقيناه. دونك هنا explication si TS moins TE égale à 0 il y a 50% de chance de respecter le TS, c'est-à-dire TS كيكون هو le TE. ملي تدير الكالكول ديال لي طون ديالك كتصاوب لو شومان كريتيك هذاك لو طون لا او بيان لا ديري دو بروجي اللي لقيناها تكون عندها 50% باش تقدر ترياليزيه اون طون. اوكي
الحالة الثانية هو ملي كتكون TS moins TE inférieur à 0 درنا أو روج il y a moins de 50% de chance de respecter le TS. كتكون قل من 50% وكتوصل حتى بحال لوكا ديالنا حنا خدينا الإكستريم يعني كا اللي هي 0,01%. c'est-à-dire c'est difficile de réaliser le projet هذاك. ولكن راه il est possible، ولكن probabilité كتقول لنا il faut faire attention، il faut prendre d'autres mesures pour être content. وبالخضر يعني لو تي اس كتكون كبر من لو تي او، دونك هنا كاين عندك بلوس دو شونس. بحال مثلا انك نتا كالكوليتي مثلا لو تي اس لو تي او ديال لو كا ديالنا حنا اللي هي مثلا 65، ولقينا بان 65 سومين جاتنا مثلا في الموا 3، لو بروجي تيقول لك ماشي مشكل، حنا واخا يكمل حتى الموا 5 ما عندناش مشكل، دونك غير ما يتعطلش على موان 5. دونك تيكون عندك مثلا واحد لا ديوري زايده، دونك كيكون عندك الشونس انك تريسبكتي هاد لو ديلي، c'est-à-dire لي ديلي ou bien le temps ديال لو بروجي تيكون كبير. دونك نكتفيو بهاد الحصه، نكتفيو بهاد الشيء ديال اليوم، وغادي نكملو لا سيونس اللي جايه غادي ندخلو البيرت كوست ou bien بيرت كو، بمعنى هو كيفاش في هاد لوكا هادي مثلا كيف ممكن نتعاملوا معها ونردوا هذاك لا ديوري اللي هي 65 كنردوها 60 و ميم انفيريور. دونك ان شاء الله تعالى في الحصه الجايه اللي غتكون هي الاخرى في هاد لا سيري ان شاء الله تعالى غادي ندوي على كوست، على بيرت كوست. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.